انجح في حياتك. اليوم أنا سعيد برشا باستقبال ضيفة خاصة الحقيقة في انجح في حياتك، سميتها امبراطورة الحلو وتنقل لكم علاش. هي واحدة من أشب قصص النجاح التونسية، قصة ضرورة باش تلقى روحها فيها ضيفتي باش تحولها لفرصة، قصة صنعة كانت عند الوالدة متاعها باش تحولها هي لإمبراطورية، إمبراطورية الحلو في تونس. كيفاش بدات قصة غورمانديز، كيفاش تعديت من صناعة الحلو في دار إلا سعاد كمون وتوزيعه على الكليونات ل 25 باتيسري في تونس، 600 عامل ورقم معاملات ب20 مليون دينار. كيفاش ينجم الواحد ينجح في قطاع عمره ما كان يتصور روحه يخدم فيه؟ علاش غورمانديز نجحت وبرشا اخرين ما نجموش يعملوا نفس اللي هي عملته؟ راضية كمون الرئيسة المديرة العامة لغورمانديز وقصة نجاح امبراطورية الحلو في تونس. مدام كمون مرحبا بيك. يعيشك ميرسي بوكو. مرحبا وشكرا على قبول دعوتنا. راضية كمون باش نعملوا الباركور متاع غورمانديز واللي وصلت له غورمانديز اليوم، اما بداية نحب نبداو نتعرفوا عليك. من هي Radia Kamoun? Alors Radia Kamoun, je suis aujourd'hui le PDG de Gourmandise. J'ai fait des études en marketing. كملت قرايتي en 86-87. D'accord. والحقيقة مشيت طول في اللي أنا فيه توا وما عملت حتى شركة أخرى ولا حتى ستاج آخر ولا ديريكت في غورمانديز. داكور. من اللي بدات الحكاية ديريكت في غورمانديز، أما كنت حاسبتها راضية كمون كي كنت تقرأ، كي كنت يعني الوالدة وقتها واحنا نحكيو ثمانينات تعمل في الحلو؟ هي جوستومون غورمانديز من الأول ما كانتش غورمانديز، هي سي ليستوار دو أمي الله يرحمها. الله يرحمها. اللي هي سي اون فام originaire de صفاقس. Qui a une grande passion pour la pâtisserie, pour la pâtisserie tunisienne, وكانت une femme très très disponible. وقبل ما كانش فما la vente de la pâtisserie، ما كانش فما des magasins. في عام 76 الحكاية بدات معناتها. Et donc كانت قبل ils se réunissent en famille pour faire pour les mariages وكل باش يعملوا الحلو. بالضبط. وكانت ديما هي دونك المرأة اللي تكيل وهي qui fait le chef. Et un jour, elle a décidé d'en faire son métier. D'accord. Cette passion, justement, pour offrir à notre famille une vie plus confortable. معناتها باش تعاون son mari علينا احنا صغارها اللي احنا كنا 5 وقتها. Donc, elle a commencé à fabriquer الحلو العربي الصفاقسي في دارنا في الكوجينة متاعنا pour quelques amis et quelques membres de la famille. وبشوية تطور son portefeuille et en 84 elle a décidé de faire un petit atelier. Donc elle a pris un petit crédit, elle a fait un petit atelier كيف في دارنا. Et son projet était de développer cette activité وتحل un magasin في تونس العاصمة pour mon frère. Toujours pas pour moi, pour mon frère qui est à ce moment-là un fonctionnaire de la BIAT, de la banque. Donc, 84, 86, 85, à ce moment-là, نقرا في تونس في اليجي. Et de plus en plus, donc, l'activité se développe. Mais bon, malheureusement, elle est décédée en 87. Elle est décédée très jeune et elle n'est pas arrivée à faire. Mais ما شافتش حلمتها. ما شافتش الباتيسري اللي حابة تعملها في تونس. الباتيسري ما شافتش اسم غورمانديز. C'était juste de la pâtisserie vendue sur commande à partir من le petit atelier qu'elle a fait. Donc, أنا وخويا طالب, on était à ce moment-là, on n'a même pas hésité, on n'a pas réfléchi, on va faire ce qu'elle a voulu faire. D'accord. Malgré le fait اللي ما احناش صناعية الاثنين. بالضبط. انت مثلا ما تعرفش تعمل حلو وقتها بالكل. ما نعرفش كي كانت هي تعمل كنا ساعات نعاونوها في حاجات تاع فينيسيون تري فاسيل. مي جامي انا خاطر انا اصغر وحده ومشيت نقرا في تونس كل جامي عملت حاجه من الاول للاخر. داكور. Et donc أنا وخويا malgré les difficultés ما عندناش حتى صنعة، ما عندناش إمكانيات، هو يخدم في البنك وأنا نقرأ.
وقتها ما زلت تقرا كي توفيت الوالد؟ وقتي توفيت اول عام بعد ما كملت. اول عام بعد ما كملت، يعني تلقى روحك عندك نكمل في القرايه نتاعي في اليسجي. تلقى روحك راضيه كمون عندك اتوليي يخدموا فيه 3 نساء 3 زوفريير، وخوك يخدم على روحه في تونس هنا في البنكه. يعني يقول قايل il était question زاد انك مثلا الوالده الله يرحمها يتسكر الاتوليي على روحه وانتهى الموضوع، كل واحد يشوف حياته. ولا كيس كيفي انكم قلتوا لا الاتوليي لازم يقعد ما يتسكرش؟ Oui, d'abord on voulait vraiment réaliser son projet, son rêve. أنا خويا وقتها هو في صفاقس مش في تونس، دونك هو سور بلاس هذيك في صفاقس. ensuite هي كيف خذت ان كريدي يفالي لو بايي. خذت هي كريدي للاتيليي باش عملت الاتيليي. داكور. احنا الحقيقه من شيره سي ان بو ايموشنيل اي سنتيمونتال، مي اوسي اون ا سيزي اون اوبورتونيتي اللي اليوم فريمون فهمنا كو سيتي اون اوبورتونيتي، على خاطر هي كيف عملت لو بتيت اتيليي وكل dans son projet c'était des extensions. Donc on a pourquoi pas ne pas terminer le chemin. الحقيقة c'était très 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 difficile au début, mais bon كي قلت أنا بكري ما عندنا حتى إمكانيات وكل، ما عندنا حاجة très importante qu'on a hérité de notre mère اللي هما القيم متاعها. D'accord. Alors depuis toute notre enfance elle nous a inculqué la générosité, la qualité, كل شيء كل ما تعملوا dans la qualité. D'accord. La disponibilité. نعطي واحد كي يعمل حاجة يلزم يحبها وكيف يحبها يعملها بالباهي. Et c'est ça ce que nous utilisons jusqu'à aujourd'hui. Ce sont les valeurs de gourmandise aujourd'hui qu'on essaie de transférer d'une génération à l'autre. Et donc avec ça, on a commencé. C'était pas facile du tout. باش نجيو للحظات الاولانيه هذه. دونك راضيه كمون احنا في 87 عندك لاتوليي فيه 3 نساء، معاك خوك، ونقولوا باش نمشيو نكملوا الحلمه على اساس الوالده كانت تحب اون باتيسري باش تعمل اون باتيسري في تونس. باش نكملوا الحلمه عندنا كريدي باش نخلصوا، بدات الخدمه. كيفاش باش تبدا وانت ما تعرفش الدومين، ما عندكش علاقه به، تقرا في الماركتينغ على روحك اما ما عندك حتى علاقه بالدومين؟ كيفاش باش تكون البدايه لا روليف الساعه عملوا كيفاش باش تكون؟ Donc justement, mon frère قعد هو في صفاقس avec les 3 ouvrières يعمل في الحلو، هو يصنع malgré اللي ما يعرفش. donc il a vraiment bataillé pour avoir les recettes من عند البنات هذوك. البنات كانوا صنايعيه هما تعلموا على الوالده. il s'est fait aider par ma grande sœur, ma sœur aînée اللي عاونته شويه pour ولا par mes tantes باش لقى les recettes. Et on a ouvert le premier magasin كيف عاونونا الناس من الفاميليا pour pouvoir ouvrir. وتحل في 89 fin 88 اخر 88 في تونس. من الاول كان اسمه غورمانديز. من اللي بدينا احنا سميناها غورمانديز. Quand on s'est posé, on s'est dit on va l'appeler gourmandise parce que c'est un nom qui rappelle, c'est un mot qui rappelle le mec là et la gourmandise justement. صحيح. Et donc بدينا من الاول نعملوا كان في لاباتيسري تونيزيان اللي هي بدات بها بلوتو من صفاقس، ومن بعد on s'est rendu compte que c'est un produit très saisonnier. Et donc on a très vite réfléchi pour agrandir notre activité vers la pâtisserie européenne. اللي هو الجاتو اللي هو اللي نعملوا فيه توا احنا الجاتو سالي وكل. Et c'est là où a commencé le challenge parce que c'est encore plus difficile. ما عندناش الصنعة بالكل. في الصنعة هذه فما برشا روتاسيون du personnel ما بين les différentes sociétés. Donc il fallait apprendre à faire, apprendre à retenir le personnel, apprendre à gérer. أنا مازلت كي خرجت من القراية كما قلت ما عملت حتى ستاج وحتى شيء. Mon frère, oui, il a fait la banque mais pendant 2 ans ولا 3 ans كهو. Donc on a vraiment galéré. Beaucoup d'efforts. ما نجم نقول كان برشا خدمة على الآخر. On a beaucoup travaillé ces années-là. حاجة عملناها هي اللي برشا خلتنا نربحوا شوية وقت. mais même si راهو من 87 حتى ل 2000
باش ولينا نقولوا فما شركه وفما دي ريزولتا. مي اللي عملناه سي كون سي في كونسيي بار دي سبيسياليست في كل شيء. دونك جبنا ناس عملوا فورماسيون بور notre équipe معناتها en pâtisserie européenne parce que c'est pas notre produit معناتها وحنا بدنا ما نعرفوش. des gens dans le marketing, des gens dans la communication. يعني اللي انا نفهم هذا كمون اللي انت كي تكون انت ماكش مختص في دومين مش مشكله ولكن il faut s'entourer des bonnes personnes. يعني اللي دايرين بيك يلزمك تجيب لي كومبيتونس كيل فو معاك مش انت ما تعرفش وزاده وتقود السفينه بجهل. يعني تجيب معاك الناس اللي تعطيك نصيحه اللي تكون اللي توري الجماعه اللي يخدموا لك وقتها كيفاش باش يعملوا بالضبط. C'est ça ce qui a été très bien, c'est que جبنا ناس spécialistes في كل شيء. Et on a assuré une formation. Et en plus, احنا بيدنا par notre formation en gestion بصفة عامة dans le management. وانا بيدي je n'ai pas arrêté de me former حتى لليوم حتى للبارح حتى donc il fallait d'un côté former des gens, d'un côté faire ce qu'il faut en communication et aussi savoir les retenir ces gens-là. donc وهي حاجه صعيبه في قطاع تنافسي كبير كيما اللي انت فيه. قطاع تنافسي وفي قطاع باليد كل شيء باليد صنعه باليد. وحتى لليوم malgré les chiffres que vous avez donnés, le nombre de personnes, le nombre de magasins, حتى لليوم كل شيء نعملوه باليد. Parce que la pâtisserie aussi bien tunisienne que européenne reste de l'artisanal. Donc c'est un travail artisanal qui nécessite beaucoup de travail manuel. Et donc à chaque fois qu'on fait de la formation, il faut vraiment les retenir ces gens-là. Bien sûr. شنو اللي باش يكون راضية كمون ربما المرحلة الجاية توا المرحلة الأولى الصعوبة الأولى خذينا وعندنا كريدي وباش نكملوا الكريدي اللي كانت خذته الوالدة وعملنا البوان دو فونت الأولاني. بوان دو فونت الأولاني الباتيسري الأولى كان باش نقعدوا في الحلو التونسي بركة نتاع بالمناسبات معناها وما نخدموش في بقية العام سيزونيي. دونك نعملوا الجاتو دخلوا لا باتيسري أوروبيان صعيبة باش نلقاو شكون يعملها. هذايا تشالنج عملتوه عليه. وقتاش باش يجي القرار راضية كمون انه غورمانديز مش باش تكون اتوليي وباتيسري واحده فما منهم المئات اللي هما في تونس اون باتيسري اما لا غورمانديز باش تكون شبكه نتاع دي باتيسري. وقتاش باش يجي القرار هذا؟ Justement, كما قلت لك من عام 87 حتى العام 2000 on a fait tout ça, on s'est fait accompagner et tout et on a constitué une marque. On a constitué une marque, un logo, une charte graphique, un concept. Le produit, Lyoma, c'est pas que le gâteau. Donc, c'est tout un concept qui a fait que nous avons eu beaucoup de demandes, beaucoup plus de demandes. Et depuis 2000 jusqu'à 2010, c'était les années les plus سنوات الذهبية بتاع gourmandise. On a commencé à avoir les résultats de notre travail, mais on n'a pas arrêté الحقيقة. يعني يحب يقول 13 14 سنة من الأول واحد يخدم وذكاء. وهذا اللي لازمنا نعرفوه ما هوش اليوم نبداو غدوة نربحوا. Pas du tout معناتها vraiment. Les investissements, le fait de vouloir faire حاجات وتوصل وتنجح, il faut donner le temps à كل شيء et il faut nous mon frère et moi, on était ambitieux et on aurait pu s'arrêter à 10, à 5, à 8, à un magasin. Non, on a voulu que ça soit son rêve multiplié par un grand nombre. Et de 2000 à 2010, c'était excellent, malgré beaucoup de difficultés. Dit ma femme, صعوبات كل يوم. لو كان ما فماش صعوبات le dirigeant ولا le manager يقعد في داره. Mais صعوبات تشوفوهم كل يوم في الصباح كي تقوم تلقى روحك عندك des décisions à prendre, صعوبات à franchir et il faut surtout donner des ondes positives à l'équipe. Sinon, برشا موجات إيجابية. Donc et en 2010 on s'est retrouvé encore une fois devant une grande demande, un grand succès, alhamdoulilah rabbi, mais on n'a plus de capacité de production. Le marché parce qu'on a travaillé dans une qualité, que notre produit est apprécié. On respecte le produit, on respecte le client, on respecte la matière qu'on utilise. Et kiff, étant ambitieux, nous n'avons pas voulu nous arrêter et on a encore agrandi notre capacité de production. في 2010 الانطلاقه اللي باش تحكي لنا عليها بعد شويه راضيه كمون المديره رئيسه المديره العامه لغورمانديز من 2010 لليوم وين ماشيه امبراطوريه الحلو هذه
ثم كيف شنو نصايحها راضية كمون ليكم، كيفاش عملت هي، شو مفاتيح النجاح اللي استعملتهم على مدى الكارير متاعها. بعد شوية مازلنا نحكيو على قصة نجاح غورمانديز. انجح في حياتك. مواصلين معاكم في انجح في حياتك في ساعتنا الثانية، ومواصلين اكتشاف قصة نجاح غورمانديز، قصة نجاح راضية كمون الرئيسة المديرة العامة لغورمانديز، وقصة متاع سنوات متاع برشا خدمة بدينا نحكي لكم فيها من أولها. بدأت بالاتوليي صغير في صفاقس متاع الوالدة متاعها سعاد كمون باش توصل اليوم إلى 25 مجازان اليوم موجودين، ولا باتيسري متاع غورمانديز، ولا كونسيبت كما ولا يتسمى تو خاطر أكثر شوية من الباتيسري. 600 عامل في غورمانديز، ورقم معاملات ب20 مليون دينار. وراه هذه الكل حلمة كبيرة وأمبيسيون كبيرة ياسر. راضية كمون مرحبا بك من جديد مدام. يعيشك. مرحبا. راضية كمون وصلنا إلى سنوات 2010 وقلت لي في 2010 كنتوا تقريبا قديه وقتها غورمانديز، نحكيو على قديه من نقطة بيع 180 عامل ايديس مجازا و10 نقاط بيع. به 2010 قلت لي نقلة جديدة ونقطة تحول جديدة. شو اللي باش يصير في 2010؟ ولا الوغ في 2010 باش نجموا نلبيو طلب المارشي الكل للعباد اللي تحب فرانشيز زاده. انا بوكو دو دوموند دو فرانشيز، خاطر احنا بدينا في الفرانشيز من 2005 قبل حتى ما يكون فما القانون في تونس. دونك خديناها ان مويان باش نكبروا في الديفلوبمون تاعي. دونك انا خممنا قلنا لازمنا دونك نكبروا لا كاباسيتي نتاعنا، نوليو نجموا نصنعوا خير. دونك اتولي واحد اخر في كي ريسبكت لي نورم اوروبيين معناتها نتاع لو ميتي لاغرواليمونتير، خاطر سي تري سبيسيال بور افوار لا سيرتيتود اللي لو برودوي نظيف وفرشك وبيان بيان فابريكي. دونك اون انفستي في معمل جديد، اونيتي دو فابريكاسيون جديده، وكبرنا نتاع صفاقس اللي هو كان هو ثالث مره نكبروه نتاع صفاقس خاطر ملي خليته الوالده. دونك كبرناه برشا مرات. اي احنا اون كور دو كونستركسيون وصارت الثوره. كيف صارت الثوره يافي ان رالونتيسمون صغير نتاع الاقتصاد الكل، ولات فما انسيرتيتود في البلاد، ما نعرفوش كيفاش باش نقدموا كيفاش. دونك بدينا نبنيو، ما وقفناش على البني ما كملناش البرنامج اللي حابين نعملوه، خاطر كيف تزيد في الكاباسيتي دو برودكسيون لازمك تزيد في دي ماغازان. دونك من 2010 حتى ل 2014 ببخي وقفنا شويه الدنيا، حلينا دو ماغازان اكاهو. سيتي بلو ديفيسيل على خاطر عندنا اكثر مصاريف للي زونيتي دو فابريكاسيون اللي ولاو اكبر وفيهم اكبر، وفرد وقت ما عملتش مجازانات جديده. دونك ما عندكش مدخول جديد. دونك صعوبات جدد تتعرض لها غورمانديز بعد النجاحات الكل. دونك فما ديما صعوبات. ديما نجاحات صعوبات نجاحات صعوبات، مي لازم الواحد ما يشوفش الصعوبات، لازم الواحد يشوف لي بوين فور نتاعو. قدام الصعوبات هذوكا وقتها فما انفلاسيون في السوم نتاع الماتير بريمير، معناتها كل شيء غلاء، كل شيء ولا مش ديما موجود. حتى معناتها لي زامبلويي ديفيسيلمون ولاو فما شويه. اذا واحد ما يحبش لا باتيسري نا با لا باسيون، فما شويه صعوبات باش نلقاو خدامه في الدومين نتاعنا. دونك احنا ما وقفناش، بالعكس شدينا نو بوين فور. شنو ما نو بوين فور؟ احنا غورمانديز نقاط القوه نتاعنا. غورمانديز ماركه ولات معروفه، عندها سمعه باهيه، لو برودوي نتاعها كاليتي. العباد كي تجي باش تاخذ من عند غورمانديز يبدا متاكد من روحه ومرتاح اللي هو يفا افوار ان بون برودوي. اما لازمنا نطوروا في الكونسيبت، ولازمنا نفهموا الكليون شنو اللي يحب. جوستومون الكليون ولاو يحبوا يخرجوا يقعدوا في سالون، ولاو ما عادش ما يحسر الباتيسري نمشي نهز باك وحلو ونخرج ونروح. ما عادش يجي يشرب حذايا قهوه، بل بالعكس يجي نمشيو نشربوا قهوه كيلكو بار. دونك هالكونستا هذايا نتاع تصرفات كيفاش عملتوا هذا؟ راضية درستوه ولا مجرد اوبسيرفاسيون؟ عملت انكيت اورغانيزي باش تشوف الكونسوماتور التونسي معاه كيفاش يتصرف. دي سبيسياليست باسكو مش احنا اللي نجموا نعملوا هذا سور ان غران ايشانتيون معناتها نتاع كليونات نتاعنا وتوانسه وسهل وكل. غورمانديز سي اون غارانتي دون لا كاليتي. اما
ماذا بينا تولي اكثر بلو كونفيفيال تولي بلو جون بلو جون دونك il fallait نبدلوا لي ماغازان الكل الالوان وبدلنا كانت بيجي مارون ولات بيضه ولات بلو جون ولات بلو اغريابل لي ماغازان اللي نجمنا نحطوا فيهم دي سالون دو تي عملنا وهذا تطلب منا دو غرانز انفستيسمون كبير اي دونك وقتها حلينا الكابيتال ودخلنا معانا دي فون دانفستيسمون اللي هي حاجه في لي سوسيتي فاميليال مش ديجا برشا جوستومون ما يعملوهاش برشا شركات باش ما يسيبوش في راس الراس المال. احنا نوتخ اوبجيكتيف مش نشدوا في راس المال لا نوتخ اوبجيكتيف وانا نطوروا نوتخ اوبجيكتيف وانا اون ديفلوب نوتخ اوبجيكتيف وانا نزيدوا نشغلوا عبيد اتسيتيرا. هل كان ساهل راضيه كمون تو قلت لي نقاط قوه انا متاكد منها وساعات يقول لك كي تبدا اونسيني كبيره واسم كبير ساهل تلقى الفينانسمون بين ظفرين يجيو معاك لي انفستيسور خاطر يعرفوا مستقبلك مضمون. كان ساهل انكم تلقاو دي فون دانفستيسمون يدخلوا معاكم ويعطيوكم الفلوس؟ هو الحقيقه احنا ما كناش عندنا حتى مشكل حتى باش ناخذوا من البنك على خاطر احنا عندنا هيستوريك لاباس فوالا سوليد فهمت وعندنا سمعه باهيه سي تري امبورطون. اليوم كلكان اللي يخدم مع البنوك اذا معناتها يكون عند كلمته وفي الوقت اللي عطاه راهو ما عنده حتى مشكل. بالحق سي تري امبورطون باش يكون الانسان يخدم دون لا ترانسبارونس اي دون لو بارتناريا معناتها فهمت. دونك احنا الحقيقه دونك لو فينانسمون هذا لقيناه بسهوله خاطر عندنا هيستوريك كما قلت لك وخاطر عندنا مستقبل يعرفوا اللي الميدان عنده مستقبل. دونك اللي دخلوا معنا باش يتطوروا معنا وباش هما بيدهم يسو ديفلوب معنا. دونك مي كوميم حاجه جديده علينا تبدلت طريقتنا في الخدمه طريقتنا في التسيير في اي دون لو بوزيتيف احنا بينا تعلمنا نظمت برشا نظمنا وتعلمنا heureusement pour nous que depuis tout le temps on travaille dans la transparence وهذه حاجه انا بالنسبه لي كسيتويان سي واجب اما مش موجود برشا مالوغوزمون وبالاخص في السيكتور نتاعنا. دونك احنا افيك سا ça nous a permis باش يدخل معنا سينو با دو تو. جوستومون تبدا الشركه داخله بعضها واوباك وفيها غموض وما تعرفش كيفاش تتسير وكذا تولي تخوف. دونك دونك من هذاك الوقت هذاك تحولنا من كما قلت لك 180 ولا 200 خدام ل 500 من حتى لتوا 600 ايكلك بشويه بشويه. دونك كل عام نزيدوا بشويه. تطورنا لي كونسيبت الكل كما قلت لك ما عادش ان برودوي دو لا باتيسري اوروبيين ولا حتى تونيزيان كهو ولات اون اكسبيريونس معناتها الكليون يمشي يقعد بقعه مشرها اغريابل يعدي وقت مع الفاميليا نتاعو. فينالمون احنا ما عادش نبيعوا جاتو كهو احنا نبيعوا جو نبيعوا ان بليزير نبيعوا ان غيف لحظات مزيانه واحد يعديها غادي ان فامي مع الصغار مع الصحاب. راضيه كمون هذايا غورمانديز كيفاش كانت حياتها الكل وكيفاش عملتوا فيها على سنوات هذه الكل وانت مراه فيك بوكو دامبيسيون. شنو الامبيسيون اللي عندك ما زالت الغورمانديز؟ شنو ما زلت تحب تعمل بغورمانديز؟ وي توجور دو بون كيستيون يعطيك الصحه على خاطر سوسون توا انت حكينا على لي ديفيرونت معناتها لي ديفيرونت مراحل نتاع الشركه. في 2020 encore une fois شفنا اللي مازلنا نجم نطوروا فما طلب وفما بقايع مازلنا نجم نمشيو لهم احنا ولا بالفرانشيز وفما بالاخص الانترناسيونال. الحلم نتاعي انا خويا اليوم هو انه نحطوا غورمانديز لبرا داكور او دولا دي فرونتيير كو سوا في افريقيا ولا في لي بيي دو غولف ولا ان توكا اون الحمد لله عملنا une autre levée de fonds pour encore معناتها نطوروا الشركة أكثر من هكا وباش نمشيو للانترناسيونال. بالكلام سهل أما راهو فما برشا خدمة ديال اختصاء وفما إذا نجم نقول حاجة ما أكثرش من كلمة الخدمة معناتها فريمون يفو ترافايي وهذيك الحاجة اللي توصل الإنسان بيان سور
وقت يحترم القانون، يحترم الغير، يكون عنده لي فالور، عنده قيم، يخدم بها ومقتنع بها، مش مكتوبين وركه يخدم بهم. الفوك سا سفوا دون لا رياليتي، في التصرفات في نتاعو كل يوم. راضية كمون، هذه الحلمة والحلمة كبيرة، نتمنى لكم كل التوفيق. غورمانديز ان شاء الله نشوفوها في كبرى العواصم العربية والغربية. لو كان من خلال تجربتك تقول لنا شو اللي تعتبروا اليوم، تقول لنا حاجات تعلمتها يمكن نقولها للي يسمع فيا اليوم باش ما يضيعش نفس الوقت اللي نجم نكونوا احنا ضيعناه، شو اللي اعتمدتوا في تمشيك هذايا الكل؟ شي بعض المفاتيح، بعض الطرق اللي استعملتها راضية كمون باش تنجح في الشيء اللي عملته مع غورمانديز؟ شو تقول لي؟ نعاود نقول لك اللي لازم الخدمة، أما زادة يلزم الواحد كما قلت لك ما يشوفش كان المشاكل، لازم نشوف الحاجات الباهين ومعناتها يتجه فيهم هما ويعمل برشا افور في دونك ان كوتي اوبتيميست. ما نقعدوش نقولوا كان صعيب، ما نقعدوش كان نبروا وكذا وصعيب ومشاكل واحد. وتوا في وقتنا هذا وهالايامات هذوما في تونس وممكن في العالم الكل فما برشا صعوبات، مي اذا نقفوا نحكيو كان على الصعوبات ما احناش باش نقدموا. دونك احنا لا جينيراسيون نتاعنا قبل كانت عندنا تسهيلات، ما عندنا برشا صعوبات، وتوا عندهم تسهيلات اخرين. جينيراسيون تاع توا عندهم تسهيلات اخرين، تكنولوجيا وما ندراك. خاصه نعطيك اكزامبل، احنا قبل باش نجموا نشوفوا في العالم شنو يعملوا لازم نسافروا ونمشيو في صالون وندوروا نتعبوا نموتوا بالتعب. هما توا ينزلوا على فلسفه يخرجوا انستغرام شنو اللي فيه. سي تري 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 ديفيرون. فما برشا تسهيلات توا، لي جون نتاع توا لازمهم تزيد لهم بخلاف التكنولوجيا اللي يعرفوها بالكدا وي سون تري ليبر، سون تري انتيليجون. محليهم فريمون لي جون، لازم يزيدوا شويه باسيونس، صبر وخدمه بيان سور. مادامهم يخدموا برشا خدمه دونك لازمهم يصبروا بور افوار لي ريزولتا. ما ينجمش الانسان ينجح في نهار وليله، يفو دو طون، يفو دو ترافاي، اي لازم الانسان يعطي قيمه كل حاجه ويحترمها، راهي تحترمه في الاخر. داكور. لو كان راضية كمون تعطينا فكره يوميات بي دي جي كيفاش يعدي النهار نتاعو؟ شنو الخدمه نتاعو؟ كيفاش يعديها؟ كيفاش يخدم بي دي جي وبي دي جي تاع غورمانديز؟ كيفاش تخدم؟ كيف هو يومك العادي تقريبا؟ راضية كمون عامله جو تكفي الحلو نهار كامل، كيفاش تخدم البي دي جي نتاع غورمانديز؟ وقت الانسان هو مسؤول ولا هو يحب يخدم خدمته كيف ما يحب، هو حتى مش مسؤول الحقيقه. خاطر في الليكيب نتاعي عندي ناس مش هما مالي المولى ما تبارك الله يخدموا بالكدا. الانسان وقت اللي لازم تكون عنده واجب يعملوا كيف ما يعملوا كانوا اللي هو. انا الحقيقه معناتها نحب برشا الخدمه، نحب برشا غورمانديز خاطر فما ايموسيون كل شيء ديغير غورمانديز، ونحب برشا الخدمه وكما قلت جو سوي تري امبيسيوز. دونك توا وليت نتعب شويه ما كنتش نتعب بالكل، ونهاري توت لا جورني من الصباح كو سوسوا بالميلوات كو سوسوا بالتليفون كو سوسوا بوجودي في الاداره وفي اللابوراتوار. برشا سوايع في النهار من 10 ل 15 فوالا. واما الحمد لله يا ربي افيك بوكو دو بليزير. معناتها ما عنديش بالعكس نحب برشا الخدمه. يفو با اوبليي معناتها سي بيان ديتر مول المول وديريجون وكل، مي مش كان الخدمه فما العقل ما يقفش حتى كيف نحب نرتاح وناخذ كونجي جو بو الفير اوسي. العقل هو اللي ما ياخذش كونجي. العقل هو اللي ما ياخذش كونجي. دونك مي جورني سون اغريابل مي دون لا جوا مي ديفيسيل اوسي. تري بيان. كنا فرحانين برشا باستقبالك بحذانا راضية كمون، وهذه قصة نجاح غورمانديز نتعلموا منها برشا حاجات، نتعلموا منها خاصة حكاية الخدمة. النجاح ممكن، النجاح عقلية، ولكن النجاح يلزم خدمة وصبر. كانت تقول لنا راضية كمون، مع شكرك على حضورك معنا اليوم في انجح في حياتك. شكرا لك، بارك الله فيك. إلى اللقاء. انجح في حياتك.